هو ده اللي انت عند الحلاق علشانه؟ بابا انا بحبه قوي. وانت كمان؟ بابا نكا اهو. كل يوم لايف من الساعة 2 لحد الساعة 4 مستنيكوا كل يوم. اوبا حبايب قلبي. انت بتعمل ايه ولا اسمك ايه عشان خاطر تجنن العيال بالطريقه دي؟ في ايه؟ ايه الاول ما يقوموا عند الحلاق بالفوطه؟ مين اللي بيحبني؟ انا خليهم معاك. طب مين اللي متابعني؟ انا طب مين اللي هيحلق؟ انا طب امسك كده. يا نهار ابيض. يلا بينا. يلا. يلا. بعد ما خلصت هنا الحلاقة وخلصت التدريجة زي ما انتوا شايفين لقيت المنظر ده. معقولة بعد ما خلصت فضلت اقص شعره تاني مش عارف فيه ايه. ايه رأيك؟ جامد. حاجة تاني؟ لا. هبوسة؟ حبيب قلبي اسمك ايه؟ اه يلا بينا؟ يلا بينا. يلا يا عم. انا عايز احلى يا عم انت. لا والله. عايز تحلق؟ هو ده فيديو ولا ده بجد؟